Bonsoir, aujourd'hui Inch'Allah نديرو radioactivité بالعربية النشاط الإشعاعي قريتوه في الثانوية وهذه راح تكون ريفيزيون ليكم كوم بروميير بارتي ومن بعد إن شاء الله نديرو لا دوزيام بارتي. نبداو بالتعريف النشاط الإشعاعي en français radioactivité c'est que تحول نواة غير مستقرة تلقائيا إلى نواة مستقرة. هذا التحول هو اللي نعيطولو النشاط الإشعاعي. En français النواة اللي تكون غير مستقرة نسموها لو نوايو بير والنواة اللي تولي مستقرة نعيطولها لو نوايو فيس. بعد ما يصير التحول هذا راح يمدنا إيميسيون ولا يقولوا راح يعطينا إشعاعات ألفا من نوع ألفا بيتا وغاما. دوك نشوفهم شنو هما. Alors, pour le phénomène de la radioactivité a été découvert par Henri Becquerel, physicien, en 1896 avec l'uranium. Après, c'était le tour de Marie et Pierre Curie en 1897 en découvrant une autre substance 2,5 millions de fois plus radioactive que l'uranium et c'est bien le radium. Pour cette découverte, Pierre et Marie Curie reçoivent le prix Nobel de physique en 1903. Je vous laisse le lien description, comme ça, ou encore plus. En 1899, le physicien britannique Ernest Rutherford montre que ce rayonnement radioactif contient des noyaux d'hélium qu'on appelle rayons alpha et des électrons dits rayons bêta. Alors, toujours en 1899, il décida de classer les émissions radioactives en fonction de leur charge et de leur puissance de pénétration. Par exemple, alpha, pénétration feuille de papier, bêta, pénétration feuille d'aluminium et gamma, pénétration mur de béton. Alors, عندنا la radioactivité alpha ولا نقولوا الإشعاع alpha ينتج عن طريق تحول نواة غير مستقرة. هنا عندنا لو كا تاع نواة ثقيلة الزاد تاعها يكون توجور كبير على 83 إلى نواة خفيفة ولا نقولوا النواة صغيرة ومستقرة. دونك هنا خديت لكم ليكزامبل تاع ديزانتيغراسيون دو راديوم. الراديوم هنا هو النواة الغير مستقرة عندها طاقة كبيرة بزاف وديك الطاقة تاعها لازم تحررها باش تولي مستقرة. تحررها على شكل الإشعاع ألفا وبالتالي نديرو عندنا كيفاش نكتبوا لا رياكسيون ديالنا. دونك عندكم الراديوم وعندكم راح يتحول سيغمون إلى هيليوم. دونك تشوفوا توجور وش هو العدد اللي نزيد له 4 يخرج لي 226. لقينا 222 نحطوه وبعد وشنو هو العدد اللي نزيد له 2 باش يخرج لي 88 86. بالتالي خرجنا هو الغاضون وهنايا رانا طبقنا لا لوا دو صوت. هذا سي لو دوزيام اكزامبل سي لا ديزانتيغراسيون دو l'uranium. ليماج هذه درتها لكم باش تشوفوا في الطابلو بيريوديك كيفاش يكون التحول تاع لو راديوم ان رادون. دونك توجور نفس المنطق. هنا عندنا برك الاشعاع بيتا موا واش راح يكون عندنا راح تكون عندنا نواة بير ماشي مستقرة الى نواة مستقرة زائد الكترون اللي نرمزولو بيتا موا ولا او 0 موان زائد دي زونتينوترينو الكترونيك. وشفتوا الرمز تاعها كيفاش راهو ولتحت كاين ليكزامبل تاع الكربون 14 اللي يولي نيتروجين 14. الوغ في ليماج هادي نبين لكم كيفاش في طابلو بيريودي كيفاش يكون الاشعاع بيتا مون. برك ملاحظه صغيره على حسب كتابه تاع المعادله الأ راح يقعد توجور نفسه ولكن الزاد نزيدولو بدرجه واحده فقط يعني نزيدولو 1. Alors دوكا نشوفوا radioactivité بيتا بوزيترون بي بلس ولا نقولوا إشعاع بيتا بلس ولا ليميسيون دو بوزيترون اللي نرمزولو او 0 الفوق بلس 1 لتحتها ou bien بيتا بلس. واش معناتها بوزيترون؟ Donc c'est une particule
لا ماس تاعها الكتله تاعها تساوي الكتله تاع الالكترون، ولا شارج تاعها الكتريك يكونوا اوبوزي، معناتها الشحنات الكهربائيه تاعهم يكونوا متعكسين ولا مختلفين بهذه الطريقه. والمعادله راهي تتكتب بنفس الطريقه كما تاع البيتا موا، ولكن هنا الفوق زدنا الكترون، هنايا نقصوا الكترون في نوايو فيس. راديو اكتيفيتي غاما، الاشعاع غاما، سي كو النواة الناتجة أثناء تفكك نواة مشعة تكون مثارة وتملك طاقة بزيادة، بالتالي تحررها على شكل هذا الإشعاع اللي يسموه إشعاع غاما، وهو عبارة عن موجة كهرومغناطيسية، موجة ضوئية غير مرئية لا كتلة لها ولا شحنة لها. Alors دوكا نشوفو لا كونستانت راديو اكتيف بالعربية ثابت النشاط الإشعاعي نعيطولو لوندا. دونك هدايا لونيتي تاعو تكون temps moins 1، معناتها الوقت moins 1، عندها seconde moins 1، minute moins 1، heure moins 1 و an moins 1. alors هنا ما حاش نطول عليكم مي نعطيكم فاش تغلطوا باسكو درتوها في الكور اون ديتاي، مام معايا كاين اللي داروها، سي جوست وين تغلطوا نشديت لكم على تروك. دونك هنا عندكم ln n ايتيغال موا لامدا تي بلس كونستانت، دونك عند اللحظه تي صفر راح نعوض تي بالصفر والان عند الصفر. داكوغ واش يخرج لنا؟ يخرج لنا ln n زيرو، بعدا فيريفيوها. داكوغ كي نلحقوا ln n موا ln n زيرو ايتيغال موا لامدا تي، رانا في الموا، دونك راح تولي عندي قسمة ln n على قسمة n زيرو هكذا تساوي موا لامدا تي. هنا واش نديرو؟ ندخلو ليكسبو، غير ندخلو الاكسبو يروح ln، يقعد لنا n سور n زيرو ايتيغال اكسبو موا لامدا تي، ومننا نقدروا نخرجوا n اللي ايتيغال n زيرو فوا لامدا تي. هادي تاني شفتوها اون ديتاي، دونك انايا عطيت لكم غيرمون كيفاش نعطيكم ديريكتومون لو ريزولطا، سي كو n à t est égal 0 est égal n0 fois na sur grand M. إذا ما فهمتوهاش ولا عندكم دي ديفيكولتي فيها، أنا خليتها لكم بالديتاي، خلولي لي كومونتير تحت نجاوبكم عليها. alors هنا période radioactive grand T و temps de demi-vie، هذه تاني شفتوها T1 2000 في الباك وشفتوها في لافاك كنت تقراو فيها. دونك انا واش حبيت نعطي لكم باك اللي تنساوها دائما، سي كو كي تلحقوا n 0 على 2 ايتيغال n 0 اكسبو موا لامدا تي ان دومي، n 0 يروح مع n 0 والالان باش نحوه نديرو الاكسبو، الوغ غير نديرو الاكسبو يروح الالان ويروح الاكسبو معاه، يقعد لنا هذا الالان 1 على 2. كيفاش نخرجوه؟ دونك الان 1 على الان 2 راح نديرو عمليه الطرح، دونك ln 1 موا ln 2، ln 1 يروح للصفر و ln 2 يقعد موا ln 2، بالتالي يولي عندنا t ان دومي ايكال موا ln 2 على موا لامدا، موا مع الموا يروح يولي عندنا بلس ln 2 سور لامدا. الدابو هدايا يبين لكم بلي كل حاجه تقراوها رايحين تطبقوها في حياتكم اليوميه ولا في الحقيقه. دونك هنا باغ اكزومبل لي كوش دير دو لاتموسفير اوفر اون بروتيكسيون كونتر لي ريونمون كوسميك اللي هما الالفا والبيتا والغاما qui diminue avec l'altitude et dépend de la route suivie. Donc là pour les avions commerciaux qui volent à 10 km d'altitude, la dose reçue varie de 0,005 millisievert à 0,007 millisievert, selon que la route suivie par l'avion ne passe pas ou passe par les pôles. À 18 km d'altitude, la dose est environ doublée. Merci pour votre attention. نتلاقاو avec une autre vidéo avec d'autres expressions à apprendre. إن شاء الله تكونوا استفدتوا وقدرت نعاونكم شوية. À la prochaine إن شاء الله.